السلام عليكم الاخوان، مرحبا بكم في فيديو جديد على القناه باجي بيروش. الفيديو ديال اليوم غادي نتكلموا على واحد الخلطه اللي ساهله وكتطلع بثمن اللي رخيص. هاد الخلطه هذه كتكون من مواد اللي طبيعيه 100%، ما كاينش برودوي شيميك، مواد طبيعيه 100%. فهاد الخلطه هذه كتكون من واحد البرودوي اللي طبيعي 100% اللي هو فاديغران. هاد فاديغران الشركه ديالو بلجيكيه. فيلا وصلني اليوم، كنت دير عليه لا كوموند، وصلتني اليوم من بلجيكا. فهذا طبيعي 100%، كيف ما كتشوفوا فيه الصوره ديال البادجي هنا وفيه الصوره ديال كناري ريد فاكشر. فخليكم معنا باش تشوفوا الخلطه، وما تنساوش ديروا ابوني للقناه وتفعلوا الجرس باش يوصلكم ديما الجديد. فوالا الاخوان، هذه هي الخلطه اللي قلنا لكم غادي نحتاجوها. الخلطه راه زوينه بزاف، لا للتجهيز ولا للبرد ولا في مرحله غيار الريش، ولا كتعاون الفراخ بزاف، خصوصا انها بحال قلتي فياغرا ديال الفراخ. فوالا هادشي اللي كيخرج البيض ملقح ان شاء الله، باذن الله يخرج ملقح. المهم كيف ما كتشوفوا قشرنا دابا البيضه. هاد القجور هذا الاخوان ما خصوش يتلح، راه مهم بزاف، غادي نخليوه حتى الاخر وغنوريكم. المهم غادي نشدو دابا البيضه، غادي نقشروها، تقشر بحال هكا، نقشروها مزيان، نخليوها بالصفر ديالها بكلشي ليها باش نقشروها. وهاد الخلطه راه ساهله الاخوان. من بعد ما سالينا الحكان ديال هاد البيضه، غادي ناخذ هاد الراس ديال الثومه راكم عارفين الثومه الاخوان، راه كنزيدوا هاد القشور هذا معاه، وكنديروا هاد الراس ديال الثومه راه اونتيبيوتيك لجميع الامراض، بالنسبه لجميع العصافير، منها البادجي ومنها الكناري ومنها ليزان سيبارا، من بزاف ديال الفراخ، واونتيبيوتيك حتى لبنادم، هادشي راه تيعرفوا الناس. المهم كنقشروا الثومه هكا، تقطعوها رقيقه، فهمتيني، يعني باش ما يكونش يطرف شي حاجه اللي غتلصق ليه في اللسان ديالو، ولا فشي حاجه اللي تقدر تسبب ليه شي حاجه تولي في مشاكل. من بعد ما سالينا الاخوان هاد الثومه، دابا كناخذوا ديك القشور ديال البيض اللي حيدنا، وهاد القشور هذا راه مهم بزاف، فيه الكالسيوم وفيه بزاف ديال المنافع للطيور. كنقشروه بحال هكا، ومن بعد دابا كناخذوا البروتين اللي قلنا لكم اللي هو فاديغران. هاد فاديغران الصنع ديالو راه من بلجيكا، كيف ما قلت لكم، ها هو اللوغو ديالو بلجيكي، وراه مكتوب عليه ناتور، يعني عادي، ما فيش شي برودوي شيميك ولا شي حاجه اللي غادي تضر الفراخ ديالك. وانتم الشكل ديالو شتيه، عباره عن حوايج ديال بحريه مطحونه. المهم كنديروا القياس دابا على حساب الطيور اللي عندك، فهمتي، انا وريتكم غير على حساب تقريبا شويه ديال جوج 4 جويجات 5 كومسا بحال هكا. المهم دابا تنخلطوا هذاك الشيء بحال هكا، فهمتيني، كدير على عينك ميزان كيف ما كيقولوا، فهمتي. انت دابا خلطتي هذا الشيء، انا تيبان لي واقيلا باقي ناقص شويه، غادي نزيد واحد شويه واقيلا، من الاحسن نزيد واحد شويه ديال الفاديغران، نزيد بحال هاد القياس على حساب، قلت لك عينك ميزانك، غير يبان لك داكشي تقريبا قد البيض، قد هادي صافي. نتوما اللي كنديروا راس واحد. المهم كنخلطوا داكشي مزيان بحال هكا. نتوما شوفوا اللون ديالو كيبدا يتبدل، قلتلو لي اللون ديالو. ومن بعد ما سالينا الاخوان البروتين ديالنا، دابا غادي نمشيو مباشره باش نقدموا الفراخ. المهم هذه واحد الكوبله، يعني غادي نقدموا ليها هاد، من الاحسن نحطوه فشي صحن اللي صغير
وندخلوه لداخل القفص. وهنا الإخوان كيف ما كتشوفوا نزول الأنثى مباشرة للبروتين كتاكل ما شاء الله. فهذا بزاف ديال الناس كيقولك علاش ما صورتيش لينا انك تاكل كدا. احنا سيدي صورنا لكم باش تثيقوا بان هادشي راه طبيعي وما عنده حتى شي مرض ولا غيسبب لك شي مشاكل في الطيور ديالك ولا شي حاجه. فخلطه جميله ما شاء الله. انا مجربها شحال هذيك كنخدم بها وبغيت نشاركها معكم الاخوان. وهنا الاخوان يعني مباشرة ذكرت هو نزل. شوف جا داكشي بيزار وعجب. نشوفو دابا اش غادي يدير، واش غيرجع. هو بدا كياكل ما شاء الله تبارك الله. يعني خلطة كنتمنى تعجبكم وكنتمنى الناس يجربوها، راه فعالة جدا الاخوان، ولكن ما تكتروش منها. كيفما كنقول لكم بحال هاد الخلطة هادي نهار في السيمانة الاخوان، من الاحسن تكون وسط السيمانة، يعني الاربعاء ولا الخميس تعطي عليهم في الصباح. بحال حطيتي عليهم الاربعاء في الصباح، الخميس في الصباح حيدها ونقي القفز ديالك، حيت كتعطي واحد شويه الريحه ديال الثومه. ولكن راه فعاله ما شاء الله. ديجا خدام بها انا وخدامين بها دراري اللي بزاف. المهم الاخوان حنا قربنا باش ننتهيو الفيديو. كنتمنى تدعموا القناه بابوني وتخليو لنا كومونتير وخليو لنا مواضيع اللي بغيتو نهضروا عليهم. وشكرا لكم بزاف والى اللقاء.